الان نخلطو نخلط فيه، وغادي ملي يتخلط غادي نعملو في قنينه ونحتفظ به في الثلاجه ولا في شي مكان بارد. المهم انا دابا الحال بارد، خلينا برا ماشي مشكل، نديرو في قنينه ونحافظ عليه. ها هو درنا شفتوا الخليط. السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد من على قناتكم الإخبارية 3 TV، وفي فقرة جديدة وهي الطب الشعبي المغربي. إذا هنا ارتأيت إذا من خلال يعني داكشي اللي عشتو في حياتي، اللي شفتو مع والدينا وجدودنا وكذا، بحكم أنهم كانوا كيستعملوا الأعشاب الطبية. إذا إن شاء الله أنا أعطيكم وصفات اللي تستعملوها واللي فيها خير كبير وسهله بسيطه لجميع الامراض. اذا اللي انا على حسب اللي تجربتي الشخصيه يعني اللي استعملتها ولقيت بانها يعني فعاله، ما عندهاش اعراض جانبيه، ما تخافوا منها تضركم ما والو. اذا على بركه الله ناخذ اول وصفه، وهي يعني غادي نستعملوها دابا ونعملها انا قدامكم، وانتم غتشوفوا النتيجه، لان كتشوفوا بانني اعاني بحه. كان عندي واحد البحة يعني، وعندي واحد سؤال بالنسبة للصدر، يعني صدري فيه سؤال. إذا هذا السؤال اللي هويا غادي إن شاء الله غادي تيسر وغادي نبرى منه، ولكن بهذه الوصفة اللي غادي نقول لكم، لأنني أنا حكم أنني يعني عندي مجموعة حساسية من بعض الأدوية ما كنستعملهاش، كتعمل لي حساسية، كنتنفخ، كنولي نحك كذا كذا. إذا تفاديا لهذيك الأدوية كلها أنا كنستعمل واحد الحاجة اللي هي بسيطة وسهلة ومكونين بسيطين في البيت. أنا نعطيكم الوصفة الأولى، والفيديو الجاي إن شاء الله يعني كمعالج ومضاد للسؤال أنا كنعطيكم وصفات جربتها وأجربها، والله واش عليا شهيد. أنا ما نعطيكمش شي حاجة اللي غادي نكتب لكم عليها، أنا نعطيكم اللي جربتها وكنجربها في البيت ديالي مع وليداتي، ويعني كتغنيني على مجموعة من الأدوية الطبية، لأن كاين الناس اللي عندهم مشاكل مع الأدوية المصنعة. إذا عندنا اليوم مكونين بسيطين وسهلين وطبيعيين، يعني ما كنعطيكمش شي حاجة اللي هي خطيرة اللي تخافوا منها. عندنا البصل وعندنا العسل. إذا بصل وعسل النحل، ما ناخدوش العسل اللي هو يعني العسل اللي هو مصنع، ناخدو العسل الطبيعي اللي مصنوع من النحله. وخا يكون عسل عادي ماشي مشكل، خا يكون عسل عادي سواء من الليمون ولا من البرتقال عفوا، ولا من حنا كنقولوا الليمون في المغرب بالدارجه، برتقال او زعتر او درموس ولا اي عسل كان ماشي مشكل، المهم ان يكون من بطن النحله. اذا هذا العسل والبصل انا جربته وانا نعطيكم التجارب ديالي كيف. كان ولدي عنده حساسيه صدريه ملي كان صغير، يعني ما خليت شي بلاصه اللي ما مشيت ليها. الناس كينعسوا وانا كنقول الله يا ربي كون عيط الناس، انا بحال الناس 3 الليل انا حل عينيا وكنشوف ناجي الله سبحانه وتعالى ونحل النافذه ونقول يا ربي هاد الناس ناعسين انا اغبطهم، هما ناعسين وانا فايقه. 3 الليل حنا كنهزو الدري كنديوه للمستشفى باش كنعملوا له دوك الاسعافات الاوليه، الاكسجين الى غير ذلك. يعني معاناه لدرجه ان السياره ما كنقدروش نحلوا لها النوافذ ديالها الا كنا خارجين، لانه كيتصاب بحساسيه بسرعه، ويعني بحال الربو. تاني ملي كيكون في الحضانه يعني خصني نجري ونجيبو، ولا خرجتو خصني نغطيه مزيان باش ما لان كيكون سخون باش ما يتبدلش عليه الطقس، يعني كيكون سخون في الداخل ويخرج يضربو البرد. كنحاول لي من الحمام بدرجه ان ما كندوش ليه، ما كنعوموش من راسو رجليه قليل. الا بغيت نغسل ليه كنغسل ليه النص التحتاني ونعاود نغسل ليه راسو بوحدو وندير واحد لوغون ونغسل ليه تحت التريكو ديالو، ومني نمسح ليه نهز ليه بسرعه نحيد ليه داك التريكو نلبسو بسرعه. يعني كنت بزاف كنعاني حتى درت تقريبا نقولوا تقريبا شي 7 سنين ولا اكثر. مني تزاد وانا نفس يعني معاناه. كان الناس مره
مره كنعس من بعد الايام، ومن بعد ثاني الا طاح مريض صافي. يعني المعاناه ديال الاسره كامله، وكحكح من الليل كله وحنا فايقين حتى صباح الحال، ونمشي للعمل. يعني حكم انا موظفه كنمشي في الصباح يعني مرهقه وعذاب شديد، عذاب شديد، الله يجعل مغفرا للذنوب. نصحتني واحد الاخت الله يجازيها بخير، ومن هذا المنبر نوجه لها تحيه. هي عارفاني حتى هي استعملت نفس الوصفه، زميله ليا في العمل. ربي غادي يجعلو في ميزان الحسنات ديالها. وحتى انا غادي نقولوا للناس في سبيل الله تكون حسنه جاريه يعني للجميع، ونصحوا بها الناس راه ما تخافوش عليها، ماشي مضره ما والو. هي بشرط انك تعملي هذه الوصفه، الا كان الدري فيه الربو او لا حساسيه جربي وتوكلي على الله، والله سبحانه وتعالى هو الميسر. يعني احنا ماشي الشافي هو الله، احنا فقط كنكونوا سبب. اذا خذي هذه الوصفه كما قلت، و يعني حاولي تحكي البصله في الصباح وفي العشيه، يعني في الصباح وفي العشيه. يعني لان بالنسبه للدري ما تقدريش تخلي، الا كان الولد صغير مثلا من 3 سنين الفوق او كذا، ما تقدريش تخلي ديك البصله لان كتاكسد تفقد القيمه ديالها. اذا اعملي الصباح وفي العشيه ثاني حكيها ثاني واعملي نفس الوصفه. اذا بالنسبه للاطفال الصغار، اذا حنا المهم نعطيكم مقادير. ملي كتحكي ديك البصله كتعصريها، والماء ديالها فقط، ماشي اللب ديال هذاك الماء، لا حيديه. خدي الماء ديال البصله صفيه، وخدي لا ميم كونتيتي، يعني نفس المقدار اللي خرج لك في البصله هو اللي غادي تزيدي عليه مقدار ديال العسل. تخلطيهم تعمليهم في قرعه، في يعني انينه، وتبداي تعطي لداك الطريق. الا كان مثلا طفل صغير عامين 3 سنين، عطيه نص معلقه، عملي لي بحال السيرو 3 فوا باغ جور، 3 المرات في النهار. كان دري ديال 7 سنين عطيه معلقه صغيره. انا على التقاليد هذه، يعني انا نتحمل المسؤوليه فيها. عطي الوليد 7 سنين عطيه معلقه صغيره، لان اصلا البصله كداوي المعده، فيها نسبه ديال البنسلين يعني مضاد حيوي. اذا غتاخدي ديك البصله والعسل اللي خلطتي وغتعطيه 3 المرات في النهار، معلقه صغيره الصباح، معلقه في العشيه، في نص النهار معلقه في العشيه، 3 ما تفوتيهم ليه. يعني السيرو بحال السيرو. ديك ديال الصباح غتعملي منها الصباح، في الصباح كري، والظهر والعشيه تحكي تاني، وتعصري شويه، تخلطي جهد معلقه صغيره وتحيدي وديري. يعني مثلا كانت عندك بصله قسميها من النص، حكي شويه طريف كل مره، وفي العشيه ثاني حكي وخلطي، خدي لي معلقه صغيره وعطي عليه. الكبار كتاخدي 3 المعلقات حتى 4. بالنسبه للدراري فيه مره شهر بالتمام والكمال، شهر بالتمام والكمال، وانتي على نفس المنوال. يعني تجندي، انا مزيان ليا نتجند دابا ولا نتعب في الحياه ديالي، وحتى الوليد كتشوفيه كيبرى. علاش؟ ان هذيك البصله والعسل كتحيد دوك الافرازات اللي كيكونوا في الصدر، وكتوسع الشعب الرئويه. والعسل راه الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى، راه معروف. اذا ماشي شي حاجه لا نخافوا منها. عملي كما قلت. اذا الشهر، الناس اللي عندهم الربو او اللي عندهم حساسيه صدريه، شهر يعني عندهم ازمه، خلي شهر ومن بعد غادي تشوف النتيجه. ودعي معايا فقط. هذه درتها لولدي ان شاء الله تبارك الله. دابا راه جسم رياضي، ويمشي للبحر ويعوم هو هاني، ويبدل حوايجو سون كرانت، ما كيخافش. يعني نخافو يمرض ولا كذا، يعني حتى تبارك الله مابقاش كيتروح بزاف يعني. ومشات من تما تهنيت، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، ان الله سبحانه وتعالى كيخلق الداء وراه كاين الدواء. اذا هذا هو بالنسبه لكم. بالنسبه للناس اللي تصابوا مثلا بالزكام بحالي دابا، عندي مكناش دابا الكحه، ولكن غنديرها ولو ديابيتيك، غادي ندير غنعملها ماشي مشكل، وناخذ الدواء ديالي. اذا غادي نمشي نحك البصله ونعصرها، وكنستعملها 4 المرات في النهار مع الاكبار، اولا 3 في النهار. كتخوي الصدر ديالك، كتحسي به كيخوي كيخوي كيخوي. اذا هذاك الصدر ملي كتخوي صافي كتهناي، صافي كترتاحي. حتى الصوت ديالي غادي ترجع البحه ديالي. غتلاحظوا بان الفيديوهات القادمين راه ما غاديش نطول، غيتقاد الصوت ديالي، صدري غيرتاح بعدا، وغادي نعس مزيان.
اذا هذا واحد. يعني عملوا هاد المكونات هما جوج اساسيين سهلين، بصله والعسل الحر. ايوا الله يشفي الجميع، ونتلاقاو في فيديو جديد اخر ان شاء الله. نعطيكم تاني مكون اخر ونعطيكم النصائح ديالو. وحنا دائما في السؤال، لان هاد الفتره الخريفيه كنعانيو بزاف مع الاطفال ومع الناس كبار كيمرضوا لينا. اذا نعاونوا شويه بالدواء الشهي. ودمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم عليه تسليما.